يو تبعنا وما تخافش، خذ الراي، خذ راي يا خويا، لا ما خديتش راي خذ راي نبيل. هاو وري briquet يونس نشعل وري. واش بك يا نبيل؟ غير اسمح لي، نسيت بلي ما تكيفش. وما يتكيف ما والو، هذا ما يدير والو في حياته. والله غير جدة ربي يرحمها خير منه، وما تشم تشمه تاع النيف هذيك، هذا لا دخان لا شمه. على بالك باللي قل منك يلعبوا بالدخان لعبه. لا لا، انا ماما دائما تشمي قاشي لا فيه ريحه الدخان ولا ما فيهش. غير كيما هذا مزال يقول. هاي ماما. اليوم خرج معنا وتروح تسهر. انا والله ما يخليني بابا نروح نسهر معاكم. ماما. اسمع، وراك كبير درك، بابا ماما، قول الشيخ والعجوز. على بالك باللي العقلية هذه تقعد ولد ماما وبابا. هيا يا وسيم نروحوا نسهروا، خلينا من ولد papiste و mamiste. ماما. وقيلا عندهم الحق هذا، انا وقتها نبقى تحت السيطرة تاع ماما وبابا، الناس كامل عايشه حياتها دايريني في حبس. لا نبيل ووسيم ما عندهمش بابا وماما هم يحكموا فيهم. Déjà دوك راني كبير، انا واحد ما يتصرف فيا، هو لازم نخرج من هذه القوقعة اللي راني فيها. يونس لا أمه اسماعيل يروح الواسم ماما قالت له لا يا ماما ثم راح تلقى نزل لازم كتابه. الله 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 الله، هذا يونس وانا راني غلط. يونس شرا قهوة راه يشرب. اول مرة في التاريخ الى بدا يتحرر. شوفوا يا جماعة، راني قررت بديت نندمج معكم، بصح روحوا لي بشوي، نبداوها حاجة بحاجة. مالا تولي تروح تسهر معنا. نروح معكم، يسرى اللي يسرى، الشيخ والعجوز ربي يسهل عليهم. با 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 با، حطها في الكور يا يونس، الشيخ والعجوز. هيا مالا العشية نروحوا كيما تفهم. هيا OK. OK. واش يا جماعة راكم واجدين اليوم؟ اليوم نسهروك سهره تنسى حياتك، جبنا واحدة السلعة قسما بالله غير تقتل. اسمحوا لي تليفون برك دوك نمشي. هيا روح. سمحوا لي يا جماعة، ماما قالت لي اروح، لازم تروح قبل المرة. شك يا رجعنا لماما وبابا، ايه برك انا متمسخر يا تاعي. خلينا من هذا ولد ماما وبابا، جيح هذا جي. إيه عنده الحق، روح روح لماما وبابا كي يدوشوك ويغطوا. انا بيلا اصبر اصبر. يونس يونس، ما سمعتش شو صار البارح؟ ما سمعت ليه، واش كاين؟ نبيل ووسيم داروا accident البارح في الليل. ما كاينش منها. وقال لك راه ما بين الحياة والموت. اوه المزيان ما كنتش معاه، والله يما غير تقول حست بي، عيطت لي في اخر لحظة. الحمد لله، الواحد اللي عنده اصل يجبده وما يخليهش يتبع رفقاء السوء. يو تبعنا وما تخافش، خذ الراي. اللي عنده اصل يجب.